هبي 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 هبي. الله، صباح العيد بزور يدي ويدتي وبنجمع أيادي ونروح الألعاب. لازم أختار ملابس بسيطة ومرتبة ولا آخذ معاي لبس ثاني بالجنطة. من صدقك ملابس بسيطة؟ إذا ما لبستي ماركة وسويتي شعرك وحطيتي مكياج وسويتي بديكير ومانيكير. انتي منو؟ أنا أختك توم، بس الله خلق وفرق. أنا أم الماركات والذوق والرقة والأتيكيت. والأتيكيت؟ ما تعرفين غير الفسق. بنات بنات، ما جهزتوا للحين؟ يلا ورانا زوارة، ايش فيكم؟ ان شاء الله يمه، للحين ما حطيت make up. لا تعطلينا ترى ابوك راح يعصب. يلا ورانا الحين وايد زوارات، طول اليوم زوارات. بعد عيد لازم نكشخ يعني. يلا ما علي، انا بجهز فروحه وخلصوا انتوا بعد، حاولوا تخلصون. ان شاء الله يمه. العيد هل هلاله، كل الطرب يحلاله. أمبي، شو اخباري اللي تسوي رياضة الحين؟ احط make up ثقيل وخفيف، واركب رموش بي جي، واحط ايلاينر. ردي يا حظي، صج ما منك فايدة. حالات ال make up خفيف وناعم، انا بستخدم make up العادي. صج ما تعرفين شي، المكياج هو اللي يحلي البنية، والناس كلها طالع ذوقك بالمكياج. الجمال بالأخلاق والأدب، لو على الشكل كان أحلى واحد المهرج. مهرج؟ صدق ما تعرفين شي، الشرها علي اللي سألتك. يلا ريوق، يلا خلصونا. إن شاء الله يبا. هبي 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 هبي. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا فروحة حلوة. أهلا أهلا أهلا. يلا ريوق. وينهم؟ يلا بوبو عادل. أهلا أهلا يا بطل يا بطل. أيامك مبارك. أيامك سعيدة حبيبي. أيامك مبارك. أيامك سعيدة حبيبي. مبارك حبيبي. أيامك سعيدة حبيبي. هلا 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 حبيبي. أيام سعيدة يا روح أبوها أنتي حبيبتي. أيامك سعيدة. يلا تعالي. عيل حنين وينها؟ شغلة تخلصها وتي. يلا عيل بسم الله. بسم الله. يلا ناكل. أبي بطيخ. البطيخ؟ أنا أعطيك بطيخ، اقعد. تحبه؟ أول مرة تذوقه. شلون ندري إنه حبته أو لا؟ كذي شوف شوف ما تبي تحده. زين أنا بسألكم سؤال. من يقول لي اليوم شنو؟ اليوم عيد. صح. انزين من يقول لي ليش سموه عيد؟ لأنه في عيدية. لأنه في ألعاب. زوارات؟ عدل. سموه عيد لأنه يجيب العيد، يجيب الفرح والوناسة والسرور على الناس كل سنة، وهم في زوارات والناس تتجمع، والصغار اللي يقولون عيدكم مبارك شنو يعطونهم؟ فلوس. عيدية. عيدية. عيدك مبارك. عيدك مبارك. عيدك مبارك. عيدك مبارك. ايامك سعيدة. هذه عيديتك. هذه عيدية بوبو. كفو. كفو. هذه عيدية. مشكور. لا تنسانا احنا بالعيدية الحلوة. وهم فرح بعد مو ناسيها. هذه عيدية فرح وحنين للحين ما جت. حطي هناك عيدية حنين على كرسيها. أبيه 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 أبيه. الله، أحلى رموش بالعالم، رموش بي جي. أبيه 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 أبيه. ليش زعلانة؟ ما أدري أركب أي رموش، ميس ولا لمار، وأي أظافر أركب، ال French ولا الأحمر؟ والله فاضية، ركبي أي شيء، الشرها على اللي سألتك. وينهم؟ ماكو أحد، تو الناس، خلصنا كلنا. أبيه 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 أبيه. أوف، لبسي مو عاجبني، حاسته مو حلو. استغفر الله، شنو ألبس؟ شنو ألبس؟ ألبس هذا ولا هذا؟ أي هو أحلى؟ الله يابك الله يابك، أي هو أحلى، هذا ولا هذا؟ لبسي مو عاجبني. شوفي لك شيء بسيط وناعم. انتي ايش عرفك؟ هذول ماركات أنا تعب عليهم وشاريتهم. أنا أختك التوأم صح، بس أذواقنا تختلف، أنا ذوقي وشخصيتي غير عنك. أهلاً أهلاً أهلاً، هلا هلا هلا، وأنت بخير. أهلاً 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 يا حلوة، سلام. بعد جايبين بابا كنافة. عاد العيد ما يحلى إلا مع بابا كنافة. يلا عاد نحط هناك على الطاولة حبيبي. شاطر، شلونك؟ شو أخبارك؟ أبيه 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 أبيه. بسم الله، وين الناس؟ مخدات مقلوبة. معقولة أنا أول وحدة خلصت؟ وينهم؟ يما، يبا، حنان، وينكم؟ وينه؟ كان قدامك. لا أقصد وين الزوارة، وين العيد؟ الناس كانوا يقولوا لك عيدك مبارك وانتي تردين عليهم خش خش. وكشختي وملابسي ومكياجي راح على الفاضي كل هذا؟ لا ما راح. شوفوا بدلتك ومكياجك وشعرك مثل الممثلة المشهورة، بس ما شافوا حنين. حنون، حنون، حنان، قومي قومي يلا قومي. حنان يلا قومي يمه، يلا قومي يمه، يلا قومي، يلا شاطرة. ايش فيك؟ يلا قومي، عيد عيد، لازم تقومين تتجهزين تخلصين، لا تأخرينا. منو أنا؟ منو عيل بالغرفة؟ ايش فيك ينيتي؟ يلا يمه. حنين، حنين. أشوى كان حلم، الحمد لله ما عندي أخت تحب الكشخة والتفلسف. خل أرد أنام. أبيه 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 أبيه.